صراحة اف ام على 88.6. بلاد أغادرها مثل أي نبي غريب يوسع درب الأماني، يكتب صحو البلاد دموعا ويمضي إلى زهرة في أقاصي المنام ويقطفها عنوة. تركت البلاد موزعة في اقتسام الردى، والمدى مدن تستحيل شظايا، دخان تصاعد واسود حتى تعذر فيه المجاز، جروح يقطفها القلب، تراويد هم مبعثرة في براح التوجع، دم الحجر الشهم على ساتر النار، دم النار في شهقة الصاعدين الصغار إلى أول الحلم. أغنيات معشقة بالنداءات والعوسج الجبلي. تركت البلاد شتولا من الحزن، مدائن فقد وويل وليل رجيم، تطوف خيل مصفدة في نواحي البواريد، بلاد بها نذر تستبيح النوى والجوى، تلملم أشلاءها كسفا، ومن قصف الخوف تعلي مدار الغناء، وتعلي غناء البلاد شراعا. ها دم الطير يغلي، دم الشجر المستباح، ها دم الطير يغلي، دم الشجر المستباح. صراحة اف ام على 88.6.